السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم حلقة جديدة وشغلة طيبة تعجبكم خفيفة ما بدها شيء. هي كواجب كوسة، أكلة طيبة كتير تتاكل مع المعكرونة أو تغميس بالخبزة مع فليفلة قدامها خضراء، شيء لذيذ جدا. بتعجبكم تدعونا عليها. قولوا بسم الله وصلى على النبي. شو بدنا كوسة من السوق. نقطع البصلات شرحات أو جوانح، نقطع البندورة كمان شقف وسط، شايفين شلون؟ معها بدكم لحمة شقف مثل هدول، كمان هدول بدنا نحطهم مع الأكلة. بدنا رب البندورة، ملح فلفل قرفة، وبدنا شوية زيت مشان نقلي اللحمة قبل ما نحط عليها بقية المكونات. يلا قولوا بسم الله والصلاة على النبي. شو نساوي؟ الكوسايات نقطعهم مكعبات بالحجم هذا، يعني لا كبار ولا صغار، شايفين كل وحدة قدها هالقد. بالنص، بعدين نص، هيك هيك هيك، نفس الشيء نسويهم كلهم كوسايات. بصلة نفس الشيء نعملها جوانح. بندورة كمان مكعبات وسط، هيك حاجة، شايفين الحجم تبعها؟ هيك الحجم تبعها. هلا بنكمل عليهم كلهم. بالوقت هذا نكون عم نقلي اللحمة. نحط شوية زيت، شي 4 معالق. بنحط اللحمات، نغسل ايدينا وبعدين نحركهم بالزيت. نحط لهم شوية ملح، شي نص معلقة صغيرة، رشة قرفة، نص معلقة صغيرة فلفل أو 7 بهارات. نغطي عليهم شي 10 دقايق على نار دون الوسط بشوي. بالوقت هذا بنساوي بقية الخضروات نقطعهم. هلا بنحطهم على اللحمات. شايفين اللحمات شلون صاروا؟ هلا نحط عليهم شوي شوي، نحط شوية رب البندورة قبل ما نحط بقية الخضروات عشان يسهل علينا التحريك. ونحط 3 معالق ل 4 معالق كبار ونحركها بالطنجرة حتى يسهل علينا. أول شيء هي بيطلع لها مي هلا، بما انه خضروات كتير فبيطلع لها مي هلا هي لحالها طبخة، فما في داعي نحط لها مي ابدا. هلا بنخليها على نار وسط، نغطيها ونرجع لها بعد شي نص ساعة. بنكشف عليها بنشوف شو صار فيها. هاي نص ساعة، شايفين شو صار لونها؟ هلا بنحط لها معلقتين صغار ملح ونحركها. فلفل أو 7 بهارات معلقة صغيرة، يعني بالتقدير بس معلقة صغيرة منيحة. هذا 7 بهارات بيعطيها نكهة طيبة. هلا مغطيها شي نص ساعة ثانية ونشوفها على نار دون الوسط بشوي. خلاص مثل ما شايفين
صار هاي الساعة راح نيفا نطفي تحته ونسكبه بصحن تقديم قدامه فليفلة ما أحلاها اللي عنده أو بصل. يا سلام. وفي منهم كمان بياكلوا معها معكرونة، بيساووا معكرونة. بتعرف شلون تساوي معكرونة؟ هات لنشوف. بتسخنوا مي، بتحطوا لها شوية ملح شوية زيت وحتى تغلي بتحطوا تسقطوا فيها المعكرونة ل10 دقايق، بعدين بتصفوها بالمصفاية وهي المعكرونة جاهزة. يا سلام ويا سلام. إن شاء الله تكون عجبتكم هالحلقة، هي مغذية ولذيذة وصحية. ولا تنسونا الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.